أنا أروح أموت لي شيعي على مود القدس؟ هو شنو هو القدس؟ مريم تعبدت في القدس، شو أسوي بمريم؟ هاي القدس بناية ناصبية، طوابيق ناصبية، صلوات ناصبية، احنا شنو علاقتنا بالقدس؟ عندك انت انه القدس هذا عبارة عن مزبلة، كان زبالة، كومة مال ازبال مكنوسة، وماكو مسجد، مسجد اصبحت يرمى فيها القمامة. هذا اما هذا الموجود الان هذا مسجد عمر، بناء عمر. والله العظيم لو حرر فلسطين مثلا، إسرائيل انتهى وجاء هنالك دولة اسمها فلسطين، هذا ليس في أي فائدة للشيعة. أردن ماذا يفيدنا أردن؟ أو مثلا تونس آخر يكون هكذا، وإن كانت دولة دينية فهذا مصيبة عشنا، يكون داعش آخر. والفرق إسرائيل على الأقل أفضل.